لكم اليوم ان شاء الله نحاولوا نخدموا لو سيستيم هكزاغونال. غنشوفوا لي كلاس اللي عندنا في هذا لو سيستيم يوسي لاكس برينسيبال بالنسبه لو سيستيم هكزاغونال. بالنسبه لو سيستيم هكزاغونال عندنا 7 ديال لي كلاس. لاكس برينسيبال هو لاكس دور 6. على ديك لاكس دور 6 كنشت واحد ليرور. باغ اكزومبل هاد الكلاس 4 بار دو ان كان ليهم هاد لاكس اي سيستيم عندنا. بالنسبه لهاد لاكس هذا اي سيستيم هو لاكس برينسيبال، هو اللي كيكون الاول. قد نقول لك صحيحه بالنسبه للكوادراتي والهكزاغونال. باغ اكزومبل نعطيك هادي دو كلاس 2 3 اي 3 2. لا ريزونيتي على هاد الهضره وبغيتي تشوف شكون اللي كاينه في لو سيستيم كيبيك. كما كتعرفوا السيستيم كيبيك لاكس برينسيبال ديالو هو لاكس دوت 3. دونك الا ريزونيتي على هاد الهضره غتجي تقول لي هادي كاينه في لو سيستيم كيبيك، وغنقول لك غلط، هادي كاينه في التريغونال وهادي هي اللي كاينه في لو سيستيم كيبيك. كاينه كلاس اخرى حيت لو سيستيم كيبيك قليل اللي كيخدموا، دونك يعطيك البروف هادي وهادي وهادي ويقول لك شكون اللي كاينين في الكوادراتيك. الا ريزونيتي على هاد الهضره غادي تقول لي حتى هادي كاينه في الكوادراتيك، وغادي تكون غلط حيت حتى هادي كاينه في السيستيم كيبيك. دونك ما كاينش اللي كيغلط. اي حاجه شتيها حاول تبقى تقلب على الصحيح، قرا لي بي دي اف اكسيتيرا باش تاخذ المعلومه صحيحه. دونك بالنسبه للسيستيم هكزاغونال قلنا عندنا 7 ديال الكلاس. الكلاس الاولى هي هادي فيها لاكس دولار 6، الثانيه 6 بار، الثالثه 6 سيو ان، الرابعه 6 ام ام، قولنا 3 ان شاء الله غنخدموهم ابخي. دونك اول حاجه كنمشي لو طابلو ديالي كنشوف لي زوريونطاسيون كريستالوغرافيك. بالنسبه للكلاس الاولى عندي سامبول واحد. دونك لو سيستيم فاش خدام سيستيم هكزاغونال سامبول الاول، دونك هاد لاكس دور 6 غيكون سولون سي parallèle à C ou bien Z est perpendiculaire au plan de projection. Donc, كنرسم projection ديالي. Positionner l'axe d'ordre 6 selon C est perpendiculaire au plan de projection. كنحط paramètre ديالي A et B. دونك اول حاجه كندير كنجي كنبوزيسيوني وكنحط البوزيسيون ديالي هي هادي. لاكس دوردر 6 كيدير روتاسيون ديال بي سور 6 اللي هي بي سور 3. دونك هاد البوزيسيون بارابور ا هاد لاكس دوردر 6 غدير روتاسيون بي سور 3 تجيني هنايا. هادي اوسي روتاسيون بي سور 3 حتى كنرجع للبوزيسيون جينيرال ديالي عاد كنوقف. دونك هادي هي الكلاس ديالنا 6 ou bien هذا هو لاكس دور 6 وهادو هما لي بوزيسيون اللي كيجينيرو. ابخي كلاس 6 بار، بالنسبه لهاد الكلاس 6 بار كيفالونت ا 3 سور ام، دونك يتخدم هادي او هادي بحال بحال. بالنسبه للاكس دور 6 بار عندنا ان اكس دور 6 بلس ان سونتر d'inversion. دونك غتبقى تابليكي لاكس دور 6 كيما درنا هنايا، ولكن اي بوزيسيون ابليكيتي ليها لاكس دور 6 غتزيد ليها لانفيرسيون، ماشي حتى تسالي لاكس دور 6 عاد تزيد لانفيرسيون. بالنسبه للانفيرسيون باغ اكزومبل كانت عندي اكس يغريك زد، الا ابليكيت عليها سونتر دانفيرسيون غادي تعطيني اكس بار يغريك بار زد بار. دونك بما اننا خدامين في البلان غتشونجا ليا زد 3 غنردها سيركل من ابليكي هاد السونتر دانفيرسيون او بيان سيركل غنردها 3. او الا ابلي باغ اكزومبل هاد اف هادي بارابور هاد السونتر دانفيرسيون غترجع كومسي. دونك كتانفيرسي كاع لي كوردوني ديالك اكس يغريك او بيان لي بوزيسيون اللي عندك كتانفيرسيهم. دونك بالنسبه لهاد الكلاس 6 بار كما قلنا عندنا لاكس دور 6 بلس سونتر دانفيرسيون. On positionner l'axe d'ordre 6 selon C, donc parallèle à Z et perpendiculaire au plan de projection.
دونك كنحط البوزيسيون الاولى ديالي غنابليكي لاكس دوردر 6 ولكن ما غنوقفش غنزيد لانفيرسيون. اكس دوردر 6 روتاسيون بي سور 3 تعطيني البوزيسيون ديالي هنايا. نتوما في الوراق غيجيكم داكشي اكزاكت حتى لي زونغل غيجيكم مزيانين. غنبقاو تحاولوا ديروا هادو مقادين باش غتجيكم ديك لونغل بي سور 3 مقاد. دونك روتاسيون بي سور 3 تعطيني البوزيسيون ديالي هنايا ولكن ما غنوقفش غنكمل غنزيد سونتر دانفيرسيون. قلنا سونتر دانفيرسيون كخوا كيردها ساهل. منين درت بهاد لاكس دوردر 6 بقيت سولون زد دونك زد ما تشونجات بقيت نفس الكوتي حيت لاكس بيربونديكولار او بلان دو بروجيكسيون. دونك روتاسيون بي سور 3 تبقى كخوا بلس سونتر دانفيرسيون غترجع ساكل. ابخي هاد الساكل ما كنوقفش حتى كنرجع للبوزيسيون جينيرال غتبقى الدور حتى ترجع لهاد البوزيسيون هادي. دونك روتاسيون بي سور 3 تجيني هنايا ساكل غتبقى ساكل بلس سونتر دانفيرسيون ساكل غترجع كخوا. هادي بارابور لاكس دوردر 6 بار روتاسيون بي سور 3 تعطيني البوزيسيون ديالي هنايا كخوا بارابور على السونتر دانفيرسيون غترجع ساكل. هاد الساكل روتاسيون بي سور 3 تبقى ساكل بلس سونتر دانفيرسيون تعطيني كخوا. هاد الكخوا روتاسيون بي سور 3 بارابور au centre d'inversion غتعطيني ساكل. هاد الساكل روتاسيون بي سور 3 بلس سونتر d'inversion انا رجعت للكخوا ديالي اللي هي البوزيسيون الاولى اللي حطيت. دونك هادو هما لي بوزيسيون اللي عندي. بالنسبه لي زيليمون سيميتريك هادشي قلنا فاش كتكون عندنا ميغوار باراليل لو بلان بروجيكسيون هي اللي كتعطينا. باغ اكزومبل كانت عندي كخوا غتعطيني ساكل ولكن في نفس البوزيسيون. عندي نفس القضيه انا هنا عندي كخوا وفوق منها ساكل. دونك شنو هو ليليمون سيميتري اللي كيسمح لي ندير هاد البوزيسيون هادي هي ميغوار باراليل لو بلان بروجيكسيون اللي هي هادي. دونك هادي هي الكلاس 6 بار. في الاول قلنا بحال 6 بار بحال 3 سور اف. دونك بارابور باغ اكزومبل نساو نتوما لاكس دوردر 6 يكون عندي اكس دوردر 3 هنايا. هاد 3 بارابور على هاد لاكس دوردر 3 غادي روتاسيون 120 تعطيني هاد الكخوا. هادي اوسي روتاسيون 120 تعطيني كخوا حتى كنرجع للبوزيسيون جينيرال ديالي. عندي الميروار هادو كاملين سولون سي. دونك هادي باراليل سي ان ميروار باراليل au plan de projection qui est مع l'axe perpendiculaire à Z. دونك هي هاد الميروار اللي رسمنا هنايا. قلنا فاش كتكون عندنا ميروار باراليل au plan de projection كخوا كتردها ساعة ولكن في نفس البوزيسيون. القضيه ديال المرايه كتكون واقف فوق منها كتعطيك ليماج انفيرسي ولكن في نفس البلاصه. دونك كخوا غترجع ساعة كخوا غترجع ساكل باردون كخوا غترجع ساكل. دونك هذه هي البروجيكسيون ديالنا 6 بار او بيان 3 سور 1. دونك بالنسبه للكلاس الثالثه عندنا في السيستيم اكزاغونال هي 6 سور ام اللي فيها 2 زيليمون سيميتري واللي بجوج بهم غيكون عندي سولون سي. اش كنقول بجوج بهم؟ دونك بالنسبه لاكس دوردر 6 غيكون باراليل زد et en même temps l'axe d'ordre 6 perpendiculaire au plan de projection. Un des miroirs perpendiculaire à Z et en même temps le miroir parallèle au plan de projection. Et là finalement l'espace. Donc l'axe d'ordre 6 selon Z qui est là qui est le plan de projection ديالنا perpendiculaire هذا هو plan de projection ديالنا. Donc perpendiculaire au plan de projection بالنسبه للميروار عندي ميروار selon Z qui est مع l'axe perpendiculaire parallèle plan projection. كل واحد واش كيخدم كاين اللي كيخدم بلي زاكس كاين اللي كيخدم بلي بلون. دونك نبدا بروجيكسيون ديالي. اول حاجه قلنا كنجي كنبوزيسيوني لي زيليمون سيميتري ديالي. عندي ان اكس دوردر 6 selon C كيداير مع البلون perpendiculaire au plan de projection اللي هو هذا. ميروار كيداير مع البلون
باراليل au plan projection. قلنا المروار فاش كتكون باراليل au plan projection كنرسموها هكا ونخوي كترد ساق في نفس بوزيسيون. القضيه ديال المرايه فاش كتكون واقف فوق منها كتعطيك ليماج ديالك انفيرسي. دونك كنحط بوزيسيون كنجي كنبوزيسيوني الميروار ديالي كنحط بوزيسيون الاولى ديالي خوا ليليمون سيميتري اللي بغيتي تبدا به هاد لو كنبداو بالميروار او لاكس دور 6 بحال دونك الا ابليكينا الميروار منك خوا كترجع ساق في نفس البوزيسيون. هاد لي دو بوزيسيون ابليكي عليهم لاكس دور 6 روتاسيون بي سور 3 غتعطيني خوا اي ساق حتى كنرجع بوزيسيون جينيرال ديالي. دونك هادي هي كلاس 6 سيون 1. قلبوا على لي زيليمون سيميتريك هادشي كاين لي بروف اللي مكيطلبهمش منك دونك يكفي انك تعطي هاد لي بوزيسيون تمسح هادو وتعطيه لي بوزيسيون. دونك باش ندوز من كخوا لكخوا كما درنا في الكلاس اللي سبقوا كان خصني ميروار بيربونديكولار او بلون دو بروجيكسيون اللي كيخلي كخوا اي ساركل كتبقى ساركل. دونك نفس القضيه هنايا وسي هنايا باش ندوز من ساركل لساركل او كخوا خصني ميروار حتى هنايا سي ما بين هاد لي دو بوزيسيون. ابخي كنشوف واش كاين شي اليمون سيميتري اخر. دونك باش ندوز ما بين هاد باش ندوز من كخوا لساركل دونك ما بيناتهم هي بي. دونك ليليمون سيميتري اللي كيسمح لي ندير هاد لو باساج هو لاكس دور 2 كيدير هاد لاكس دور 2 مع البلون واش بيربونديكولار ولا باراليل. دونك باش ندوز من كخوا لساركل قلنا لاكس 2 فاش كيكون باراليل او بلون بروجيكسيون كيرد كخوا ساركل كيدير روتاسيون بي. دونك غيكون عندي اكس دور 2 هنا باراليل باش ندوز من كخوا لساركل ولا من الساركل للكخوا نفس القضيه هنايا ما بين هاد لي دو بوزيسيون اوسي وهادو تا هما اكس دو باراليل او بلون بروجيكسيون. عندي اكس 2 كاشي من تحت هذا اكس 3 كاشي من تحت لاكس دور 6 حيت لورد ديالهم صغار من لاكس برينسيبال دونك ما كيبانوش. دونك هادي هي الكلاس ديالنا 6 سيغ 1 غندوزو نخدمو كلاس 6 ام اللي فيها 3 زيليمون سيميتري. دونك بالنسبه لاكس دور 6 غيكون عندي سولون سي كيداير مع البلون بيربونديكولار ميروار سولون ا كيداير مع البلون بيربونديكولار. بالنسبه لهاد الميروار الثالثه عندي سولون دو ا بلس بي و بيان ا بلس دو بي اكسيتيرا. دونك يكفي انك ترسم غير دوك لي دو زيليمون سيميتري الاولى الثالثه غتبان بوحديتها. دونك غنبدا بروجيكسيون ستايلوغرافيك غنبوزيسيوني لي زيليمون سيميتري. عندي ان اكس دوردر 6 سولون سي كيدير مع البلون بيربونديكولار. دونك غيكون عندي ان اكس دوردر 6 هنايا. عندي ميروار سولون ا دونك غتكون عندي ميروار سولون ا كيدير مع البلون بيربونديكولار. فاش غنبقى نقول بلون دونك كنقصد على البلون ديالنا في هذا لوكا هو لو طابلو. دونك هذه هي الميروار ديالي. ما رسمتش انا ديك الميروار الثالثه كاع تتبان بوحديتها. كنجي كنحط البوزيسيون الاولى ديالي كنابليكي لوردر 6 كيما درنا هنايا لاكس لوردر 6 روتاسيون بي سور 3 بي سور 3 حتى كنرجع البوزيسيون ديالي الاولى اللي هي هذه. ابخي ابليكي الميروار اللي عندي بيربونديكولار او بلون. قلنا الميروار فاش كتكون بيربونديكولار او بلون بروجيكسيون كخوا كتبقى كخوا اي ساركل كتبقى ساركل. دونك هادي بارابور هاد الميروار غنجينيري ليماج ديالها هنايا. هادي اوسي بارابور هاد الميروار تعطيني ليماج ديالها هنايا. هادي بارابور هاد الميروار تعطيني ليماج ديالها هنايا. هادي اوسي ليماج ديالها هنايا. حتى كنسالي لي بوزيسيون ديالي كاملين. نتوما في الوراق داكشي غيجيكم مقاد غيجيكم دايرين هكا. هنايا في السبور كتجي شويه. دونك نكمل نقلب على لي زيليمون سيميتري نسالي هادي
صافي ديك الميروار الثالثه كاع بحال ما كاينش. دونك باش دزت من هاد الكخوه لهاد الكخوه دزت في هاد الميروار، باش ندوز من هاد الكخوه لهاد الكخوه نفس القضيه. دونك خصني ميروار هنايا، وخصني ميروار اوسي هنايا، خصني ميروار واحد اخر هنايا باش ندوز من الكخوه للكخوه. دونك نشوف عاود واش عندي شي اليمون سيميتري اخر. دونك ما بين هاد جوج ديال لي بوزيسيون باش ندوز من ديك الكخوه الاخرى نفس القضيه هنايا، خصني ميروار بيناتهم اوسي هنايا اوسي. دونك هادو هما لي زيليمون سيميتري اللي عندنا، وهذه هي الكلاس ديالنا 6 ان ان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي بروجيكسيون اللي درنا بالنسبه للسيستيم هكزاغونال. لا عنده شي اشكال انا مستعد نجاوب على الاشكال ديالو، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.